أقوى علاج للتخلص من السعال الحاد والكحة وألام الصدر ونزلات البرد. هاد الوصفة هذه طبيعية 100%، يمكن لكم تعطيوها للوليدات الصغار، كذلك حتى الناس الكبار يمكن لهم يستافدوا من هاد الوصفة هذه. بالنسبة لهاد الوصفة هذه كنحتاجوا لها التين المجفف، التين المجفف او الشريحة. بالنسبة للشريحه الا كانت عندكم الشريحة البلدية ممكن تعملوها، ولا حتى الشريحة الرومية يمكن لكم يعني تعملوها في هاد الوصفة هذه. كناخذوا الشريحة وكنغسلوها مزيان بالماء البارد، من بعد كنشفوها مزيان عاد كنعملوها في هاد الوصفة هذه. كذلك كنحتاجوا للثوم الاحمر. بالنسبة للثوم الاحمر ماشي هذاك الثوم الابيض، لان الثوم الاحمر كيكون غني اكثر من هذاك الابيض. من بعد كناخذوا الشريحة من بعد ما غسلناها ونشفناها، كنقسموها على زوج باش كنشوفوا ياك ما فيها من الداخل يعني التسوس، باش ما تفسدش لينا الوصفة. كناخذوا المقدار اللي بغينا. بالنسبة لهاد المقدار كتاخذوا كمية اللي بغيتو. بالنسبة للكميه كتاخذوا الكمية اللي بغيتو وكتوجدوها وكتحتفظوا بها في الثلاجة، راه كتبقى معكم مده وما حدا كتبقى يعني في الثلاجة، راه كتعطي يعني واحد النتيجة اللي هي مزيانه بزاف. بالنسبة لهاد الوصفة راه كتحل يعني في بلاصة المضادات الحيوية، يعني كتعمل في الا خديتو هاد الوصفة هادي يعني ما يمكنش لكم تاخذوا معها مضادات الحيوية، لانها كتعمل نفس الدور ديال يعني اللي كناخذوها من الصيدليات. كناخذوا الثومه وكنحيدوا لها القشرة ديالها. بالنسبة للثومه ما كتغسلوها ما والو، يعني كتزولوا لها فقط القشرة ديالها وكنوظفوها يعني في هذه الوصفة هذه. كنقسموا الثومات اللي كيكونوا كبار قسموهم على زوج باش يلاه كيجيكم يعني في الطياب كيطيبوا قدهم قد الشريحة. كناخذوا هذوك الشريحات اللي غسلنا وفلحناهم من الداخل، كنعمروهم بالثومه اللي كيف قلت لكم. الثومه كتقسموها يعني ما كتخليوش الثومه غليظة، راه الا كانت غليظة لاني انا جربتها غليظة وما طابتش ليا. كتقطعوا الثومه على ثلاثة، يعني قسموها على انصاف، عاد عمروا بها الشريحة. يعني راه واضح، انا نوريكم يعني في الصورة راه واضحة. دوك الثومات الكبار قسموهم على زوج حتى على ثلاثة باش كنعمروا بهم هذيك الشريحة. كيف قلت لكم الدور ديال الثومه علاش كنقطعوها، حيت باش تطيب. الا خليناها هكاك صاينه راه ما كطيبش لينا. من بعد ما كنكونوا تاكدنا من الشريحة باللي من الداخل ديالها راها مزيانه، كنعمروها بهذوك الثومه صافي. يعني الطريقة راها باينة. بالنسبة لهاد الوصفة هذه راها معروفة بزاف، ولكن الاضافات اللي كنضيف عليها لقيت عليها واحد النتيجة زوينة بزاف، وقلت علاش لا ما نتشاركهاش معكم. يعني من بعد ما كنوجد هاد الثومه هذه كناخذ واحد الاناء اللي كنضيف فيه الماء، نوضع فيه الماء، وكناخذ هذا الكسكاس هذا وكنخليه حتى كيفور مزيان. يعني كنقيس هذيك الثومه كنلقاها ولات بحال الزبدة، يعني ولات طيبة مزيان. وضروري كنغطي عليها، يعني غطيو عليها بواحد الغطاء باش ما كتفقدش يعني المواد اللي فيها، وكنخليوها حتى كطيب مزيان. كنأكد عليكم البنات خليوها حتى كطيب مزيان، حتى كتلقاوها يعني طيبة مزيان، عاد كتزولوها من فوق النار كيف قلت لكم. من بعد قبل ما تديوها من فوق النار كنضيفوا عليها الحبة السوداء. بالنسبة للحبه السوداء راها غزاله بزاف للتخلص من السعال، كذلك الكحبه اللي كتكون حادة بالنسبة للوليدات الصغار او الناس الكبار. كيف ما شفتوا كناخذوا الحبة السوداء وكنعمروا هذيك الشريحة. الا بغيتوا تعملوها في وسط هذيك الشريحة ممكن تعملوها في وسطها، كذلك يمكن لكم تعملوها حتى هكا فوقها، راه كتبخر حتى هي مع هذيك الشريحة. يعني الطريقة سهلة بزاف، غير تبعوها معايا البنات، الوصفة راها سهلة بزاف والنتيجة يعني راه كتعطيكم نتيجة، يعني ما كتبقاوش من الاستعمال الاول، النهار الاول كتاخذوها ما كتبقاش فيكم هذيك الكحبه، ولا الا عطيتوها لوليداتكم ما كيبقاوش يكحبوا لكم. هاد الوصفة هذه كتخاد بالليل كاخر حاجة يمكن لينا ناخذوها، كناخذوها بالليل، يعني ماشي ما كنشربوش عليها الماء باش كتعطينا نتيجة. من بعد ما كتكون فارت معايا مزيان، يعني تبخرات مزيان ولات رطبه، هانتوما شوفوا الماء كينقص هذاك الماء، يعني كتعملوا واحد يعني كمية كبيرة ديال الماء وكتخليو هذيك الشريحة حتى كطيب مزيان، كتولي كيف قلت لكم رطبه، عاد كتخليوها حتى كتبرد وكتاخذوا واحد القرعة الزاج، يعني ضروري من قرعه الزاج اللي كتكون معقمه دائما فيما حضرنا. دائما فاش كنبغيو نحضروا الوصفات الطبيعية اللي كنتناولوا كنعملوا يعني كنحتفظوا بهم في قنينات ديال الزاج او قرعه ديال الزاج اللي كيكونوا معقمين. من بعد كنستفوا فيهم هادوك الشريحات. بالنسبة للشريحه راها كي قلت لكم حتى الناس اللي عندهم الشريحة البلدية يمكن لهم يعملوها، راه حتى الشريحة البلدية راها زوينة في هذه الوصفة هذه. يعني ماشي تكون عندكم الشريحة البلدية وتقولوا لا ما غاديش نصاوبوها، بحال الشريحة البلدية ولا الرومية راه كيعطيو تقريبا نفس النتيجة. من بعد ما كنعمر القرعة ديالي مزيان، ضروري تكون القرعة معقمه. كناخذوا كلشي هذاك الشيء اللي عندنا في الكسكاس كنحتفظوا به في واحد القرعة الزاج، وكناخذوا زيت العود او زيت الزيتون، زيت الزيتون، وكنعمروا على هاد الشريحة كنعمروا عليها بزيت الزيتون. وكنوضع معايا واحد المعلقة ديال الصانوج او الحبة السوداء او حبه البركة. حبه البركة راها غزاله بزاف، الناس اللي كيعانيو من السعال كذلك كتنقي لينا الصدر وما تخافوش منها، راه ممكن تعطيوها حتى للوليدات الصغار. من بعد كيف قلت لكم كتعمروا عليها بالزيت، زيت الزيتون. كنحاولوا ما نخليوش الفراغات في القرعة باش ما كتفسدش لينا هاد الوصفة هادي، لاننا غرضنا بها باش نحتفظوا بها مده، غنبقاو نتناولوها حتى كتسالي. ودائما ما تخليوهاش يعني في مكان من غير الثلاجة، احتفظوا بها في الثلاجة باش ما كتخسرش لكم او ما كتفسدش. كنتمنى البنات تكون الوصفة باينة، يعني الطريقة تكون باينة. بالنسبة لحبات البركة يمكن لكم تعملوا من معلقه حتى لزوج معالق، يعني غير بهذه الطريقة هذه، وكتحتفظوا بها مباشرة، كتوضعوها في الثلاجة، يعني مباشرة تحطوها في الثلاجة، ويعني تاخذوها بالليل، من الليل تبداو تاكلوها كيف ستوجدوها يمكن لكم تبداو تاخذوها. يعني بالنسبة لطريقه الاخذ ديالها كناخذوا اناء كناخذوا فيه شريحة واحدة. بالنسبة للناس الكبار كنعطيوهم شريحة، بالنسبة للوليدات الصغار كتعطيوهم غير نصيص في هذيك الشريحة، يعني غير النص من هذيك الشريحة، وكتناولوها بالزيت ديالها، يعني ماشي غير تاخذوها غير بوحديتها، لا خذوها بالزيت ديالها مع الصانوج اللي فيها باش يعني كتستافدوا من جميع المكونات. وان شاء الله البنات راه هاد الوصفة هذه من المرة الاولى ما كتبقاوش باقي فيكم السعال. الوصفة يمكن حتى الناس الكبار يستافدوا منها، لانها كتعطي يعني الطاقة، وكتعطي كذلك الناس اللي عندهم المناعة قليله يمكن لهم يستافدوا من هذه الوصفة هذه. هي كتعزز لينا المناعة، كذلك الناس اللي عندهم يعني مناعتهم قليله، او الناس اللي دغيا كيضربهم البرد، يعني دغيا كيحسوا بالرعشه، او كيحسوا بالصدر ديالهم كيضرهم، او كيحسوا بهذاك السعال او الكحبه، هاد الوصفة هذه راه غتليق لهم. كنتمنى اي وحده كتعرف شي وحده يعني عندها هاد المشكل هذا ديال السعال الحاد تجرب هاد الوصفة ولا تبارطاجيها معها.